مرات افكر منو الممكن يحرك القلب ويأثر شوية، وما بين روحي قلت يمكن اتقبل شخص لمن مزاجه حلو من كل شي ما بيه، بس انت جيت بوقت خاسر هواية كنت من المزاجية. شفتك وقلبي رجف ساعتها، الله ستر ما صار شي بيه. فجأة لقيتك شخص جايب مشاعر الي كلها حقيقية. والمهم هسه خلص لازم ضروري اقتنع حبيت ها هي. هسه اكتئاب انتهى وتغيرت وانتهت كل حالة نفسية، ويمك حياتي فرق، وما اقول هسه خلص صارت مثالية، بس انت صاحب فضل كان بحياتي خلل ورجعت طبيعية، وما صار شي مو حلو. كل شي بوجودك اجا مختلف عن كل شي. الأقرب العين صرت يستأذنك رمشي. مرات اوقف القلب واقطع انفاس الرأي قدامي من تمشي.